صباح الخير نبيلة. صباح الخير نادية، تفضلي اقعدي. هاني نسمع فيك اختي، على واش حابة تهضري معايا؟ نوميديا. واش بها؟ ما راهيش عندي، ورانا شاكين باللي هربت ولا تخطفت. وإذا راكي حابة تبداي تعايري فيا غير ما تشقيش روحك، je pars tout de suite. استنيتي كامل هذا الوقت حابة تروحي بلا ما تعرفي واش راني حابة نقول لك؟ ايه نديرها، déjà الضحكة ديالك قلقتني. ما كاش مشكل، جاب لي ربي سمعتيني واش قلت لك. نوميديا ما على باليش وين راهي. سامحيني سامحيني نادية اختي، سامحيني بزاف، سامحيني كاش ما غلطت معاك، وسامحيني على النهار اللي خرجت فيه من الدار حاوستك. راني ندمانه بزاف وراني حشمانه منك. داري ولا دار خالدة هي دارك، مرحبا بك، مرحبا بك في اي وقت. خلاص نبيلة، هادي حكاية فاتت. اهم حاجة بنتي، mais راني حاسه بلي ما تشوكيتيش كي قلت لك راهي disparue. عليك راهي في الامان نادية. وين راهي؟ صح قولي لي قبل سامحتيني. نبيلة قولي لي وين راهي؟ راهي في بيتها، راهي في بيتها مكسله في شومبرتها، راهي في الدار. في الدار. سامحتيني؟ تحبي نقول لك حاجة واحدة اخرى؟ عليك راهي بتشوف في شعرها السابق، تحبي تشوفيها؟ Oui bien sûr. Oui اكي الطوموبيل تمشي. نبيلة وين رايح؟ شي هذا وين جيتي؟ ما نخدمش، قول جليلة تشوف كاش وحدة تعاونها.